السلام عليكم الاخوان، وان شاء الله بحول الله هذا الفيديو غيكون spécial ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا معايا غادي ندير لكم ان شاء الله واحد ال promotion في هذا الزيت باذن الله تعالى. راه فيها الزيت vidange complet ان شاء الله بحول الله. كما كتشوفوا معايا هاد الانواع كاملين راه يكون فيهم ان شاء الله اي زيت بغيتوها راه كاينه الاخوان. كما قلت لكم اي زيت راه كاينه، وحتى الاثمنه راه يكونوا مزيانين، غنقص لكم نيت في الاثمنه باذن الله تعالى. على وقت ان شاء الله رمضان غندير لكم واحد الثمن مزيان اللي خصاتو شي حاجة في الزيوت، اي نوع الزيوت راه كاينه الاخوان. كما كتشوفوا معايا هانتوما شيل الف توتال موتور، زيد شوية تحت شوف. كما كتشوفوا معايا الف توتال موتور كلشي كاين. سمعتي اش قلت لك؟ المهم شوفي كما كتشوفوا معايا الاخوان اي حاجة خصاتو حتى الفلترات راه كاينين، ولا خاص شي واحد الزيت بالجملة راه كاينه حتى هي الاخوان، والفلترات حتى هما كاينين بالجملة والتقسيط، اي حاجة بغيتوها راه كاينه الاخوان. هادشي اللي غيكون ان شاء الله بحول الله في هذا الفيديو. غنخلي لكم الواتساب، نمره الواتساب راه هي غتلقاوها، غنحطها لكم هنايا في l'écran، وغادي راه فيها مكالمة واتساب، يعني اي حاجة خصاتكم في ال vidange ديالكم واي طوموبيل. كما قلت لكم الاخوان هذا ال promotion غتكون ان شاء الله بحول الله اي حاجة خصاتو يصيفط ليا باذن الله تعالى. وثاني حاجة غنقولها لكم الاخوان، فاش ديروا vidange complet ضروري تستعملوا واحد وينز، ها هو نتاع les injecteurs الاخوان، هذا ولا Liqui Moly، هو يا اما وينز يا اما Liqui Moly نتاع المازوت كما كتشوفوا معايا، هادو نتاع المازوت وكاينين ديال l'essence. هذا خصوصا هذا فلتر المازوت فاش تبدلو خصك ضروري ديرو كما كتشفتوا معايا، حيت راه كيبقى بعد الخطرات لصق في سميتو، كيبقى لصق في داك الفلتر ولا شي لعيبة كيدوز مع عفوا كيبقى في البومبا لصق كيدوز كيخنق لكم les injecteurs وشحال من حاجة كما شفتوا معايا. ضروري هذا الاخوان باش ديروا vidange complet ديروه معاهم، وما كنصحش ديما فيما دير vidange complet ديرو، حيت اصلا فلتر المازوت ما كديرو على 25000 كيلومتر ولا 30000 كيلومتر عاد تيتبدل كما قلت لكم، باش ما تلقاش مشكل. هذا راه ما غاليينش الاخوان، حتى هما راه غندير فيهم promotion باذن الله تعالى. اللي خصاتو شي حاجة باش دير vidange une fois تدي معاهم واحد من هذا راه غتنحسبوا لك تقريبا براس مالو، وال transport غيكون gratuit باذن الله تعالى. كان هذا هو الفيديو الاخوان، والسلام عليكم.